بسم الله الرحمن الرحيم. النهارده يا جماعه اكلمكم عن حاجه مهمه جدا. يمكن اغلب الناس يا جماعه ما بتاخدش بالها منها، وبرضو اغلب الناس بتستهتر بيها. طبعا يا جماعه موضوع الاستهتار في فلتر الزيت ده من اكبر الاضرار اللي ممكن تضر المحرك بتاع البايك. النهارده هشرح لكم عملي ايه فايده الفلتر اللي بيكون متواجد في البوكسر 5 غيار او 4 غيار او 150 ديسكفري او 125 ديسكفري و150 اس نلاقي موجود فيها الفلتر ده. طيب ايه اضرار عدم تغيير الفلتر؟ الفلتر ده يا جماعه بينقي الزيت او بيشيل الشوائب او الرايش من الزيت اللي داخل قبل ما يدخل على المحرك. المفروض اللي هو بيتفلتر وبعد كده بيطلع لاجزاء المحرك بنسبه 100%. طيب النهارده طالع لي الفلتر ده من المحرك بوكسر 5 غيار، طالع بالشكل اللي احنا شايفينه ده يا جماعه. فلتر عامل ازاي؟ ده طبعا ما يرضيش ربنا. طيب ده زي ما قلت زي ما شايفين كده مفيش نسبه تنفيذ 1% لخروج الزيت، نفس ما احنا شايفين كده يا جماعه ان الدنيا هنا متكتمه في الفلتر زايد لان الفلتر ساح، لان الفلتر اللي راكب ده صيني. طبعا الفلتر الصيني انا ما بنصحش بيه لان بيحصل عمليه اللي احنا شايفينها اللي هو الانكماش اللي موجود داخل ورق الفلتر او المسؤول عن فلتره الزيت. طبعا الزيت بيتنقى من الجزئيه دي وبعد كده بيطلع للمحرك بالكامل. يعني تغذيه المحرك من الكامل بتكون من خروج اجزاء الفلتر، يعني الطرمبه بتديه زي ما قلت وبعد كده بيتنقى وبيطلع للمحرك. طب كمان الفلتر بالشكل اللي احنا شايفينه ده هيطلع معايا نسبه الزيت للمحرك بنسبه 20%، فاصبح 80% من المحرك ما بياخدش الزيت بالنسبه اللي هي المفروض 100%، زي ما قلت بياخد بنسبه 20%. طيب هل النسبه دي كبيره؟ النسبه دي يا جماعه كبيره جدا، دي طبعا تدخلني في عمره زائد لان يحصل معايا تآكل في اجزاء المحرك من الداخل بسبب الفلتر. الفلتر كله يا جماعه سعره 30 جنيه، مش قصه اللي احنا نغيره، لكن نسيب فلتر بالشكل ده طبعا يا جماعه حرام علينا اللي احنا بنعدم المحرك من الداخل بالفعل. طيب الفلتر ده امتى اغيره؟ المفروض يا جماعه تغييرتين زيت 3 اقصاهم، وبعد كده هنجيب فلتر جديد ونغيره مع تغيير الزيت. لكن بالشكل اللي احنا شايفينه ده كده يعدم معايا المحرك، يعني ب 30 جنيه اعدم المحرك بالكامل وادخل الموتوسيكل في عمره، زائد ان الموتوسيكل هيسخن معايا لان زي ما قلت اجزاء الموتور مش داخل لها زيت بنسبه 100%، فده طبعا اكبر ضرر على المحرك. نبص يا جماعه الفلتر الجديد من الفلتر القديم. طبعا زي ما قلت انا ما بنصحش باي حاجه صيني تركب داخل المحرك حتى لو فلتر. نبص هنا شكل الفلتر الجديد من الشكل دون. طبعا يا جماعه احنا شايفين هنا عمليه الضغط في الورق بتاع الفلتره مضغوط بالشكل ده.